نايمة مقبورة يا برا بشي مظاهرة. الو الو الو. الو مرحبا. ايه. الو مرحبا. اسمعي. ست ازدهار. ايوه مين معي؟ نايمة فيقناكي؟ ايه والله نايمة. ايه شو اخبارك؟ والله مشتاقين، انتي شو اخبارك؟ شو اللاحة طالعة مظاهرة تعبان؟ ارجوكي لا تحكي. شلون؟ ارجوكم لا تحكوا على سيادة الدكتور بشار. ليش شو في اخبار شي يعني صاير شي؟ انا مو ناقصني. مو ناقصك شو؟ مو ناقصني غيرك. انا بس حابب سلم عليكي. بس لا تجيبي لي سيرة سيادة الرئيس دكتور بشار الأسد، الله يخلينا إياه ويخليه تاجنا. لمين؟ لبشار؟ الله يخلي لك إياه. إيه والله لا ما مات. ليش ما دريتي شو صار؟ بعرف وعم تابع. لا هلا من ساعتين ما دريتي شو صار؟ هات هات. صار فأر القرضاحة لقطوه، حطوه بالقفص واخدوه. ضربة تلقط رقبتكم. ضربة تربط رقبتنا ليه؟ لقطوه؟ طلعوا إشاعات على سيادة الدكتور. دكتور شو دكتور شو دكتور شو هذا؟ لك هلا زعران بدهم طرق والذبح أكثر من هيك. مين الزعران؟ الزعران اللي عم يزعران سوريا. هدول زعران هدول ولا هدول ثوار حبيبتي؟ والشبيحة تبعتكم هدول شو هدول الشبيحة؟ عاجي بقى اهدوا، شوفوا شو صار بليبيا، شوفوا شو صار بالبلاد كلها. بدكم يجيكم واحد بعد بدنا يجينا يعني بدك تخليه لبشار يضله يقتل ويدبح بالعالم هو واخوه؟ بشار الله يخلينا ما حتعرفوا قيمته. ايه والله بشار بدنا نعدمك يا حبيبتي وعن قريب بدنا نعدمك يا، فترحمي عليه من هلا. لا. على شو عشقانتي انتي؟ على شو؟ انا شفتك، انا شفتك وشفت افعالك بنيويورك شو عم تعملي. الله. وبتعرفي في شباب كتير رح يزبطوا لك امرك، يعني ديري بالك. لا حبيبتي، لا حبيبتي. حيدبروكي، حيزبطوكي انتي وهذا بشار تبعك، هذا التأتو ابو حرف السين، العشيق تبع نصر الله. شو لا بينام مع نصر الله يعني حبيبه لنصر الله؟ هذا اللي شاطرين فيه انتو. هذا نحن علاك وانتو هذا اللي عم تعملوه. شو انتو البهاليل اللي قاعدين عم تعبدوه؟ اللي عم يعملكم اياها. شو عم يعملنا؟ شو عم يعملنا هذا الاهبل؟ قولي لي شغله وحده عملها هلا الحركه التصحيحيه. عامل حدود. حامي الحدود؟ اني حدود؟ حامي الحدود تبع اسرائيل وحامي الدنيا، ما بتعرفوا خيره. الله يخلينا اياها، الله لا، الله يهدهم اللي عم يهدوه. إيه الله يهدك ويهده، هو حامي الحدود لك هبلة انت، لك انت مصوفنه، لك هذا موقع من تحت الطاولة وعاطيه الاضباره لاسرائيل من 60 سنة، هو وابوه ابوه المنيك هذا المقبور يلي محطوط بالقرداحة. يحيى سيادة الرئيس، يحيى بشار، يحيى. لك طز طز ومليون طز ببشار، لك بشار انتهى، لك فيقي اصحي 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 على وضعك، اصحي على وضعك. بعدين انت بنص نيويورك عم تحملي الصورة تبعه وتفوتي بين المتظاهرين وعم تخلي العالم يشوفوكي، لك انت بلا عقل، لك انت شو سكرانة، شو قصتك؟ طبعا الله يخلينا بهالطلعة البهية، التطليعة بوشه، والله العظيم بتجيب الظهر. التطليعة بوشه هيك لك مثل السعدان، هالرقبة الطويلة تبعه هالطول، لك انت شو انت لك؟ الله يا الله يا الله. ايه عدمني اياكم على الزرافة قال ايه الله يخلينا هالرقبة البهية وهالطلة وهالطول وهالكسم. وهالطول وهالكسم، وبلدك بلدك بآخ سارقة وناهبة ومقتل شبابها ورجالها وبناتها ومغتصب نسوانها، هذا انت ما بيهمك، هذا كله عندك يا هذا كله دعايات دعايات استثمارية، شرواكي وشروا امثالك. شرو انا فكرتيني بنت كمان، لك انت منوبه مصوفنه ما في عقل. oh my God، oh my God. ليكي حبيبتي، ليكي شو رايك نتقابل؟ شو رايك نتقابل؟ وفي 3 4 عندي حابين يقابلوكي. نو قابلك حبيبي ولا بدي اشوف هالوش. ليه؟ مين بدك تشوفيه؟ وش بشار؟ طبعا بشار الله يخلينا اياه وحامينا ديارنا ويخلي ابوه والعيلة كلها تبعه. لك حاجة تقولي حامي لك ديارك والله يخلي لك يا لك، لك هبلة انت، لك بشار طار، بشار طار طار خلص مش تطيري. مشي حاله، مشي حاله. تطير ولا تطيري، ماني عارفتك صبي ولا بنت. أنا صبي، صبي حبيبتي، صبي، صبي صغير. يا أختي بنص الليل الله يعدمني إياك. الساعة 10 يا بقرة، من هلا نايمة الساعة 10. إيه شو، واليوم الجمعة، أكيد لا عندك boyfriend ولا عندك رجال، وقاعدة عم حاطة صورة بشار وعم تتشهوني عليه. طبعا بشار حبيب الملايين، حبيب قلوب العذارى كلها. لكس اختك واخت بشار واخت منظره واخت موديله، وساعة اللي شفناه وساعة اللي شفنا ابوه، يا جاموسة انت يا معتوها. اما هلا بجيب لقلب نيويورك بقيمة قيامتك. إيه بتجي لقلب طيزي اذا بتجي. مين انا؟ ليش تعرفيني مين انا ولا مين؟ يا جرثومة انت. علي رباك. علي رباني لك كس اخت اللي نفضك، انت اللي نفضك بلا مخ. النطفة اللي طلعت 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 نطفة، نص نطفة بلا مخ. سكرت. ديا ديا ارجع دقلها ديا كس اختها العمى شو فاجرة. ديا اخ لك ما بعرف فنتر انا واللي فنتر لقال. الو. ما قلت لك لبقى لي انا فاضي لك. انا ما خلصت حديثي، انا ما خلصت حديثي لسه ما خلص. مهماتك شو بدك تطلعي مظاهرة تانية؟ لك شو جايكي من بشار؟ لك شو جايكي؟ بس قولي لي شو جايكي؟ لك الواحد بحب ابنه، بحب اخوه، بحب ابن عمه، بحب خطيبته، بحب جوزه. انت على شو حاببتي لهذا مقصوف الرقبة؟ بس اشرحي لي. الله يقصف عمرك. انت على شو حاببتي؟ على شو؟ وفهمان راسك من اجريك. انتوا اللي فهمانين، انتوا يا اغبياء اللي عم تركعوا له وتعبدوا له وتمجدوا. لك على شو عم تمجدوه؟ لك على شو؟ لك اصحوا، لك اصحوا، شوفوا الدنيا وينها، لك شوفوا وين انتوا ورا العالم، بدكم تضلوا ورا العالم. لك كس اختك اخت المخابرات اللاحقة، قلتي لك كم واحد من عند المخابرات مشان هيك. تفيح عليك، تفيح عليك، لك تفيح عليكم 7000 مرة. هذا اللي شاطرين انتوا بس بالحكي. نحن شو شاطرين؟ انتوا يا لقليق يا لقليق. فوق راسنا اذا صار له شيء والله لا تتبهدلوا من بعده. بتتبهدل طيزي، بتتبهدل طيزي، وبكره بيناتنا الايام بنأرجيكي بيلو اسبوعين ثلاثة، اسبوعين ثلاثة بإيلو. ايه ايه انت اللي بدك اسبوعين ثلاثة طيزي اذا كان. انا اسبوعين انا قاعد حبيبتي ومتركن ومتأمن، بس انا عم بشتغل لوطني لاني بحب وطني، انا ماني جاسوس كلب. خونة والله الخونة انتو يا خونة يا انزال. كس اختك يا بشار برجلي، لك يلعن روحك يا حافظ بأبرك يا عرصة. كس اختك يا انيسة يا فاجرة على هالتخلفن. لا امسح فيك الاراضي لك والله لا اعملك دم درسي، لا ارقامك على كل السكرجيه والخمرجيه بنيويورك وبواشنطن وبلوس انجلوس وبكاليفورنيا، لا افضحك، لحط اسمك على مطاعم نيوجيرسي كلها يا عرصه يا ازدهار انتي. لحطي اسمك على طيزي، على ما فشرت عينك، ما فشرت عينك، والله لا افضحك بنيوجيرسي. لك بعرف المطعم اللي بتعدي فيه وبعرف السيارة اللي بتركبيها، لك ومراقبينك مراقبينك. عرف اللي بدك اياه وعلى اجري، وانا ما بستحي بقول قدام كل العالم بشار وبشار تاج راسكم. لك كس اختك واخت بشار، كس اختك واخت بشار، بقيله اسبوعين ثلاثه وانت بقيلك يومين ثلاثه، والله لنمسح فيكي ارض نيويورك سيتي ونيو جيرسي يا فاجره. سكرت.